هالو البنات، نتمنى تكون احوالكم طيبه. كيف العادة كل مرة كنزل لكم فيديو ديال العناية بالبشره ديالنا. اليوم جيت ننزل لكم فيديو ديال العناية بالشعر ديالنا. بالنسبة للناس اللي عندهم مشكل ديال تساقط الشعر، جيت اليوم نتكلم لكم على les gélules ديال نوفوفا. هو مكمل و un complément alimentaire اللي غني بالفيتامينات اللي كتساعدنا في انها كتحبس لينا التساقط ديال الشعر. فيه بزاف ديال la فيتامينات، فيه cystine، méthionine، فيه arginine، فيه la vitamine C، la vitamine E، B5، B6، B2، B3، وفيه حتى البيوتين. وكيصلح حتى الناس اللي عندهم مشكل ديال فقر الدم، انه فيه le fer وفيه حتى le zinc وفيه المغنيسيوم. كما قلت لكم هادو les compléments، هاد ال complément alimentaire انه فيه هاد les فيتامينات بزاف اللي كيساعدونا انها كيحبسوا لنا la chute وانه كيطول لنا الشعر. بالنسبة للناس اللي عندهم الشعر معكاس ما كيبغيش يطول ليهم، يعني كنصحكم بنوفو gélules. وهاد الشهر هذا نوفو gélules دايرة معاه un shampoing gratuit. هذا حتى هو un shampoing كيصلح la chute، وانه هاد الشامبان هذا باش زوين ما كيخليش الشعر يكون ناشف وكيطلق لنا الزغبه ديالنا، عكس les shampoings الاخر ديال les shampoings الاخر اللي كيكونوا ديال la chute، انه une fois ملي كتغسلي به شعرك كيخلي لك شعرك ناشف، يعني الزغبه ديالك كتولي مخربقه. هذا لا، ما كيخليش لك الزغبه ديالك مخربقه، بالعكس كيسرح لك الزغبه ديالك وكيطلقها وما كيخليهاش كما كنقولوا مشركفه. كما قلت لكم، بالنسبة للناس اللي كيعانوا من la chute، عندهم المشكل ديال فقر الدم، كننصحكم بنوفو فان gélules. الثمن ديالو في ال parapharmacie كيدير 216 درهم، وراه معاه ال gratuité. البنات، راه كاين اللي كيمشي لل para وما كيلقاش معاه ال gratuité. بغيت نقول لكم باللي راه معاه la gratuité ديال الشامبان. نتمنى انني نكون وضحت لكم في la vidéo، وغادي ننزل لكم فيديو مورا هذا، اولا غنحط الفيديو مع هذا، الراي ديال السيدة اللي خدات عندنا نوفوفا traitement ديال 3 شهور. قالت لك بانت لها النتيجة من الشهر الثاني، وان الشامبان حتى هو عجبها ولقات عليها راحتها. مرحبا بكم في para.